الصلصة جاهزة وتفوح برائحة رائعة. رائحتها لذيذة جداً. الآن سنصنع فطائر صغيرة بصلصتنا. على شكل نجمة جميلة جداً. وأنا صنعت قلبان. أهلاً بكم في حديقة نادي الطبخ. حديقة جميلة لكنها فارغة. هيا بنا نبدأ الزراعة. بالضبط، سنزرعها معاً. فارغة الآن، لكنها لن تبقى كذلك. كيف نبدأ الزراعة يا زيد؟ نصنع حفرة صغيرة برفق هكذا. قليلاً أقل عمقاً، هكذا أفضل. هذه البذرة الصغيرة ستصبح نبتة كبيرة. ستكبر وتكبر نحو الشمس. زرعنا أول بذورنا معاً. يجب أن نسقيها بالماء. مليء بالماء اللازم للنمو. مثل قطرات المطر الصغيرة. مثل قطرات المطر تماماً. ناعمة جداً وخضراء كالزمرد. كيف تبقى واقفة هكذا دون أن تسقط؟ بذور تحت الأرض تمسكها بقوة. مثل هذا. أنا جذر صغير الآن. زهرة صغيرة بدأت تتفتح. جداً. يجب أن نتركها تتفتح بسلام. جاءت لتزور الزهرة أيضاً. الطبيعة كلها تتعاون معاً. هذا رائع. إلى اللقاء أيتها الفراشة الجميلة. تعالوا لنرى طماطمنا الناضجة هنا. طماطم حقيقية تنمو على النبتة. هل يمكننا قطفها؟ بالتأكيد، إنها جاهزة تماماً. قطفها هكذا برفق دون شد قوي. طماطمتي أكبر قليلاً. انظري. حصاد رائع لهذا اليوم. تعلمنا الكثير عن النباتات اليوم. والآن لنعد للمطبخ لنرى ماذا سنصنع بحصادنا. من الذي يطرق الباب؟ في نادينا؟ رائع! سمعت أن لديكم طماطم رائعة اليوم.
ما كل هذه الأدوات الجديدة؟ أريد أن أتعلم. أول خطوة: غسل الطماطم جيداً. باللطف تحت الماء الجزائر؟ نعم، أحسنت يا بطل. كلنا نغسلها معاً. الآن نهرس الطماطم بلطف بهذه الأداة. أوبس! بقوة، أخف قليلاً في المرة القادمة. نجحت هذه المرة. أخف بكثير. انظروا كم أصبحت ناعمة وحمراء. نضيف لمسة من العشب الأخضر العطري. نمزج مثل رقصة صغيرة. نرقص مع الصلصة أيضاً. الصلصة جاهزة وتفوح برائحة رائعة. رائحتها لذيذة جداً. الآن سنصنع فطائر صغيرة بصلصتنا. على شكل نجمة. جميلة جداً. وأنا صنعت قلبان. والآن الفرن سيصنع سحره، القليل من الدفء. كم من الوقت سنحتاج للانتظار؟ قريباً جداً، لقد نضجت تقريباً. هو جاهز. إنه جاهز. انظروا لهذا اللون الذهبي الجميل. صنعناها. فطائرنا الخاصة. دعونا نتذوق إبداعكم. إنها لذيذة جداً وما زالت دافئة. صنعنا. رائحته شهية. عمل رائع يا سارة. فطيرة تذوقتها في حياتي. شكراً لتعليمنا هذه الوصفة الرائعة. كان هذا أجمل يوم طبخ لي أيضاً. لكنني سأعود قريباً. نراك قريباً يا شيف توتو. إلى اللقاء يا أصدقائي الصغار. شكراً لمشاهدتكم مغامرتنا اليوم. أحببتم مغامراتنا؟ انضموا إلينا في عالم الطفولة.